استاذ نبيل، بصراحة انا اذا اريد احكي لك يعجز اللسان، يعني صح. حكي هواي. صح. يمكن شهر كامل ما اقدر اكمل الحكي. بالنسبة للكابتن حسن رضا السعدي، انا عاشرته منذ عام 1991، عمري 13 سنة وانا بالرياضة. كان هو كابتن الفريق والبطل بصراحة، وهو احد الداعمين الي بوصولي الى هذا المستوى بصراحة بالرياضة رفع الاثقال. كثير كلام عندي عن هذا الشخص، ما قطع بينا يعني ايام متواصل ويانا رغم الظروف. سيارته كانت تودينا، ماكو خطوط صح. ورغم هذا ظرف احنا جبناها ظروف صعبة، جبناها ظروف صعبة. فحسن رضا مستمر 24 ساعة ويانا، يعني يودينا. جندي مجهول، رغم ما هو لاعب، الرجل لاعب والحمد لله لحد وهو بطل بنفس الوقت. واحنا انا ايضا لاعبيت وشاركت عده بطولات دولية، ولحد ما بعد اتجهت للادارة وصرتوا هسه باتحاد. انت نعم، هسه نفس الاتحاد. ما تختلفون بالاراء، ما يتغير، يصير زعل، يصير مثل ما يصير. هو يضحك طبعا، يعني اكو زعل، يعني اكو زعل. لا ماكو زعل، لا والله. لو هو يعاند لو شنو؟ هو شاد، حريص بالعمل، حريص يعني، هو حريص ما يقبل بالخطا. كلها تدري من رئيس اللجنة الدكتور عقيل، تحياتنا له، اللي هو نفسه رئيس اتحادنا، دكتور سالم ايضا اخونا العزيز اللي هو حاليا معانا بالاتحاد، امين سر الاتحاد. الحمد لله والشكر. يعني حريص، يعني يريد شغله يسويها، يعني حريص الى ابعد الحدود. فالحمد لله والشكر، مستمرين بالادارة والاتحاد ماشي على حب الله. تمام. يعني نوبات اكو اشخاص يكون عصبي بالعمل بس بالبيت هادئ، او بالبيت عصبي بالعمل هادئ. هو على حكيكم باي وقت عصبي، 24 ساعة عصبي هو، بس بنفس الوقت وراها ورا الهدوم العالية. هذا عندنا هو وعندنا دكتور عقيل. ميزة تحبه من وراها، بس قلبه طيب. ما عيني ميزة هاي تقول حسن مختلف عن كل العالم بهاي الميزة. ميزة متواصل 24، يتواصل دائما مع الجميع، يعني متواصل. ما هذا الشيء اللي بيه حلو. انا مريت بظرف حقيقة صعب، ظرف كله صعب مريت اثناء حياتي الرياضية، هو ما قطع عني ابد. وللعلم انا كنت تعاقبت يعني عقوبه كلش قوية بصراحة. الوحيد اللي كان متواصل معاي حجي حسن رضا، ما انساه له، وهذا الموقف ما انساه طول عمري بصراحة. هو الوحيد اللي تواصل معاي. تعرف كانت الظروف صعبة، كل الظروف صعبة، هو تواصل رغم الظروف الصعبة وياي. وياي تمام، مو بس وياي، ويا الجميع بصراحة. كلمة تقولها له. ادعو من الله انه يحفظه ويطول عمره ويبقى متواصل معنا، لانه هو دائما يحب بصراحة، يريد يطلع من الاتحاد. واني بعد ما تخلي. اي مو بس اني ودكتور عقيل ودكتور سالم والاتحاد كله ما من يعني من موافق انه يطلع من الاتحاد.